السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حصة اللغة العربية. أنا المعلمة شفاء عبد الغفور. هيا نبدأ. اليوم قصتنا عن حرف الدال. وكان ديك يتنزه في الحقل، فرأى الحرف د تحت شجرة حزينا لا أحد يلفظه، فقال: أريد أن يكون هذا الحرف سعيدا. فالتقط قشة صغيرة على شكل فتحة ووضعها على الحرف د، فصارت د، ففرح د كثيرا. د د د. ثم وضع فوقه قشة أخرى على شكل ضمة ولفظه هكذا: دو، ففرح الحرف دو كثيرا. دو دو دو. ثم وضع تحته قشة على شكل كسرة ولفظه هكذا: دي، ففرح الحرف دي كثيرا. دي دي دي. وهكذا صار الحرف د سعيدا. وجاءت الأرنب فرأت الحرف د سعيدا، فقالت: أريد أن أعلم الدب هذا الحرف الذي هو أول حرف من اسمه مع آ و يا. فرسمت على دفتر د ووضعت أمامها أ، فصارت دا. ثم رسمت د ووضعت أمامها و، فصارت دو. ثم رسمت يا أمام د، فصارت دي. دا دو دي. وهكذا راحت الأرنب تعلم الدب وتقرأ، والدب يقرأ بعدها: دا دو دي. ورأى عصفور الدب يفتش عن أول حرف من اسمه وهو ينزل على درج صغير ليصل إلى وعاء فيه دبس. الدب جائع ويريد أن يأكل الدبس. هل لك أن تدل الدب على الطريق للوصول إلى أول حرف من اسمه؟ دب، وأول حرف من كلمة درج، وأول حرف من كلمة دبس. هيا نكتب حرف الدال خط عمودي وخط أفقي. أكتب الحرف الأول من كل كلمة فيما يلي مكان النقط: د دو دي ر جن. علينا أن نكتب حرف الدال خط عمودي وخط أفقي، فتحة، درج، دبس. تحتاج حرف الدال خط عمودي وخط أفقي وكسرة. أحسنتم يا أحبابي، مع السلامة.